أسلوب كلامي شيء مهم جدا إني أوصل المعلومة اللي عندي بشكل واضح وفي جمل مرتبة، واختار الكلمات البسيطة والمفهومة للي قدامي بدل ما استخدم كلمات معقدة. ودايما وقت ما تكون بتقول مهمة لحد أو بتستلم مهمة مفيش مانع إنك تعيد التعليمات كنوع من التأكيد إن أنا واللي قدامي فاهمين ومستوعبين نفس النقط. الكلام ما بين شخصين رايح وراجع، بتكلم بوضوح وبسمع الكلام اللي بيقوله كويس جدا، لاني لما اسمع اللي قدامي هتأكد هو فاهمني ولا لا، ولو حسيت ان ما وصلتلوش وجهة نظري ممكن اوصل الرسالة بطريقة تانية يفهمها افضل. صحيح الواحد بيبقى مهتم هو هيرد بايه، انما ادي وقت الودني تسمع اللي قدامي عشان ما يكونش فيه اخطاء في فهم الكلام اللي انا بقوله، وفي نفس الوقت وانا بكلمه اديله فيدباك اني بسمعه باهتمام، زي اني اشارك كلامه باني حاسس بيه، اقول له مثلا مع حضرتك، واكيد دي حاجة تبسط، وده شيء صعب فعلا. حتى ابسط التعابير اللي تقول انك متابع كلامه ايوه تمام. والمكمل بقى لنقطة ان انا اكون مستمع جيد، اكيد مش هقاطع اللي قدامي اثناء كلامه، لأن المقاطعة في الكلام معناها حاجات كتيرة للي قدامي، مثلا إن اللي بقوله مهم أكتر من كلامه، أو إني غير مهتم بتفكيرك وآرائك، أو ما عنديش وقت أسمعك. فلو كانت المشكلة في إن سرعة أفكاري وكلامي أكتر من اللي قدامي ومش قادر أستنى اللي قدامي يخلص كلامه، فعليا إني أفتكر إن سرعتنا في الكلام والتعبير عن نفسنا كبشر مختلفة عن بعض، وعليا اني انتظر ان اللي قدامي يخلص كلامه وبعدين ابدا اسال سؤالي. لو كانت المشكله ان اللي قدامي بيتكلم كلام مش مفهوم، برضو انتظر اول ما يقف ثواني واساله ممكن نرجع لاخر حته حضرتك اتكلمت عنها لاني مش فاهمها قوي. عنصر مهم جدا اخد بالي منه في مهارات التواصل هي لغه جسدي اثناء كلامي، او بمعنى اخر حركات ايدي وعيني ووقفتي وما إلى ذلك أثناء كلامي. خليك واضح في البادي لانجويج بتاعتك. حركات إيدي أستخدمها بالراحة وبطبيعية بدون ما تكون مشتتة الانتباه اللي قدامي أو تكون ليها دلالة خاطئة. فالإيد المفتوحة أثناء الكلام مؤثرة بشكل إيجابي على اللي قدامك وبتزيد من تأكيد النقاط اللي انت بتقولها، بعكس الإيد المقفولة ليها تأثير سلبي على الحوار ما بينكم بشكل يخلي اللي قدامي يرفض يكمل كلامه. أخلي ملامح وشي تعكس شغفي وإني منصت كويس للي قدامي، وتجنب الملامح السلبية زي رفع الحاجب أو التكشير. التعبير أو الحركات دي بنقول عليها سلبية بناء على الموقف والكلام، يعني مثلا مش هتبتسم واللي بيتحكي كلام محزن. التواصل بالعين أثناء محادثة أو برزنتيشن، التواصل بالعين مهم جدا، إني أبص اللي قدامي فأحسسه باهتمامي وما بقاش مبحلق فيه قوي، وإنما نظرة طبيعية من 2 ل4 ثواني. آخد نفسي وأنا بتكلم وأعمل وقفات في كلامي. الوقفات دي تخليني هادي وصوتي مرتاح، وتزود من تركيز المستمع ليك وتخليه يفهم ويستوعب كلامك بهدوء ويكون مرتاح. بعد كل الإرشادات دي ممكن أعمل لنفسي تيست صغير كده قصاد الكاميرا، ولو ممكن أخد رأي حد أو رأيي الشخصي في أسلوب كلامي أو البودي لانجويج بتاعتي مقبولة ولا لأ في الإيدين والعينين وملامح وشي، حتى أني ممكن أتفرج على أشخاص متكلمين كويس زي تيد توكس وأشوف من خلالهم نموذج حلو لأفضل كوميونيكيشن مع الناس.